يقول بطريف ما عدني بطريف، شوف الغضي ما تهيالي. بطريف ما عدني بطريف، شوف الغضي ما تهيالي. البيت ذا البارحة لي ضيف، يا شاعره جاك ما جالي. أكرمته بفكرة التوظيف ومن دلة البدع فنجالي. الأبيات من حبكة التأليف كم شاعر قال كان هالي. الأبيات من حبكة التأليف كم شاعر قال كان هالي. وين أنت يلي وعودك زيف، حطيت له مال ليوالي. لو شافك الشاعر الحريف يقلط على البيت طوالي. وين أنت يلي وعودك زيف، حطيت له مال ليوالي. لو شافك الشاعر الحريف يقلط على البيت طوالي. الموت وإن ما حصل بالسيف من أسباب هالبعد يبقالي. يا كثر مغليلك ويا حيف، إن كان مالك بيقبالي. ثلاث أرباع قلبك ريف، طمعان في ربعه الخالي. ليت الغلاياتي بتسليف، لا سلفك ما بيعطالي. قولوا لهنه ولو ما شيف، الراح ولا لفا غالي. غريب وأدور التعريف، يبين ايش وضعي الحالي. مع من النقل يا أبو سيف، والحظ معانا دلالي. ونجران يا بعدها من طريف. 2004 داري الحال.